اهلا بيكم في حلقه جديده يا شباب. النهارده الحلقه السادسه من كورس الديجيتال ديزاين عندنا في القناه، والنهارده هنتكلم عن توبيك مهم جدا وهو واحد من اساسيات الكورس ده، هو الكي ماب. طيب اول حاجه بس حابب افكركم ان احنا عندنا 5 حلقات قبل كده مهمين جدا، وهم دول اصلا اللي هيوصلونا للبوينت دي، فيا ريت ترجعوا تشوفوهم. هسيب لكم اللينك بتاعهم في الديسكربشن، واكيد هيطلعوا دلوقتي فوق على اليمين او على الشمال على حسب بتتفرج بأنهي لغه. بس تاني حاجة، يا ريت لو عجبك الفيديو ده تشيره مع اصحابك، تعمل سبسكرايب لايك وكل الكلام الحلو ده علشان يحمسني ان انا انزل حلقات بشكل اسرع. انا ملاحظ ان مثلا كل اسبوعين بينزل حلقة من الكورس ده، فعايزين نسرع الريتم شوية. فعشان نسرعه بس عشان اتحمس وكده، اهم حاجة ان انت لو عجبك الفيديو ده تشيره مع اصحابك بس. فالنهارده هنتكلم عن الكي ماب مينيمايزيشن، والكي ماب ليها نوعين. النهارده هنتكلم عن نوع اسمه الاس او بي فورم او السم اوف برودكتس فورم. طيب اول حاجه، ايه هو الكي ماب؟ الكي ماب هي عباره عن طريقه بنميمايز بيها السيركت. برضو فاكرين الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الالجبريك مانيبيوليشن وازاي ممكن نميمايز السيركت بتاعتنا بالالجبريك مانيبيوليشن. النهارده هنتكلم عن الكي ماب. والكي ماب الحلاوه اللي فيها ان هي شكلها فيجوال، يعني هي عباره عن رسمه حرفيا. فالناس اللي ما بتحبش قوي تلعب بالالجبرا وكده هتلاقيها اسهل بكتير. وقدام بقى هنبدا نشرح الجوريزمز معقده اكتر زي الكوين ماكلوسكي، وهنتكلم عنه ازاي برضو ممكن يساعدنا في الموضوع ده. طيب الكي ماب بنستخدمها امتى؟ بنستخدمها غالبا لو انا عندي في الفانكشن بتاعتي 4 variables او less. طب هل كده ما ينفعش استخدمها مع 5 أو 6؟ ممكن، بس الموضوع بيبقى كومبلكس اكتر بكتير، والنهارده احنا هنتكلم عن ال4 والاقل بس. ال5 و6 دول مش متاكد اصلا ان انا هحطهم في الكورس بتاعنا، علشان هم حاجه يعتبروا ادفانسد شويه. يعني ايه الحاجات اللي بتخلي الكي ماب احسن من الالجبريك مانيبيوليشن؟ في بعض الاحيان هنلاقي ان الالجبرا بتفشل ان هي توصل السمبليفايد اكسبريشن في وقت معقول. يعني مثلا بياخد وقت كتير قوي عشان تبدا تعرف ايه اللي هيحصل هنا، او مثلا بيكون في ابزوربشن انت مش واخد بالك منه، فالموضوع ده بيطول جدا. لكن الكي ماب ب4 فاريبلز او اقل الموضوع اسرع بكتير من الالجبريك مانيبيوليشن. وكمان الكي ماب زي ما قلت لكم هي الميزه بتاعتها ان هي فيجوال اكتر، فانت بس كل اللي عليك انك هتكون بتملى سكويرز بفاليوز معينه، وده اللي هنشوفه قدام. فعشان كده الكي ماب تعتبر ادفانتج كبيره جدا للالجبريك مانيبيوليشن في حالات كتير جدا، خصوصا لو 4 فاريبلز او اقل. طيب الكي ماب زي ما قلت لكم هي ليها 2 فورمز. اول حاجه اسمها الاس او بي، وتاني حاجه اسمها البي او اس. الاس او بي ده هو اللي هنتكلم عنه النهارده. هو الفورم اسمه sum of products، يعني ان الفانكشن بتاعتنا تبقى مكتوبه بانها عباره عن مجموع لبرودكتس مع بعض. يعني ده برودكت اول واحد ده اللي هو A نوت B نوت C نوت D، or A نوت B نوت C D. فزي ما انتم شايفين اول واحد ده يعتبر برودكت، بعدها تاني واحد ده برودكت، تالت واحد ده برودكت، وبنعمل لهم السم، عشان كده اسمه sum of products. المره الجايه هنتكلم اكتر عن البي او اس، وبعدها هنتكلم عن الكي ماب عن البي او اس. البي او اس هو برودكت اوف سمز، يعني انا بيبقى عندي زي ما انتم شايفين هنا ده سم وده سم وده سم، وبعمل لهم برودكت مع بعض. بس هو دول الفورمز بتاعت الكي مابس، والنهارده هنتكلم عن الاس او بي او السم اوف برودكتس. طيب الكي ماب زي ما انتم شايفين هي دي شكلها، يعني ده 2 فاريبل، دي 3 فاريبل، دي 4 فاريبل. ودلوقتي هنعرف ازاي بقى ممكن نحل الاسئله بالكي مابس. اول حاجه بشوف انا عندي كام فاريبل، بشوف عندي كام فاريبل، وبعمل 2 باور رقم الفاريبلز ده، فده هيديني عدد السكويرز اللي المفروض يبقى موجوده في الكي ماب. يعني مثلا لو انا عندي سي ان انا عندي A و B و C في الفانكشن كده 3 variables، ف 2 باور 3 8، يبقى الكي ماب هيكون فيها 8 cells. 8 cells يعني شايفين الشكل اللي على الجنب ده، هتبقى الكي ماب عباره عن مثلا اول جزء ده. لو مثلا عندي 4 variables زي مثلا ما قلنا هنا عندي A و B و C و D. بالمناسبة احنا هنحل السؤال ده دلوقتي حالا، وهنشوف الاكسبريشن هيبقى عامل ازاي. المهم يعني لو انا عندي A و B و C و D، ففي الحالة دي الكي ماب بتاعتي هتبقى بالشكل ده، هيبقى فيها 16 سيل، علشان 2 باور 4 equal 16 بس. فاحنا بنعمل 2 باور الرقم اوف variables. دي اول حاجة عشان نبدأ نرسم الكي ماب. تاني حاجة هنبدأ نحط فوق كده عند السكوير نعمل خط زي ما انتم شايفين هنا ده، الخط ده اللي هو، ونكتب بقى هنا A B C D. يعني مثلا انا بكتب 2 variables وهنا 2 variables، ممكن نعكسهم عادي، لكن خلينا نمشي بالفورم دي ان هي دي هنا A B وهنا C D. جميل. وبعدها بنبدا نحط على كل رو نبدا نحط values معينه، 0 0 0 1 1 1 1 0. طب ايه الفاليوز دي فاليوز الاي والبي. يعني انا بقول هنا في اول رو ده مثلا ان دي في حاله ان الاي بزيرو والبي زيرو، هنا حاله ان الاي تاني رو اللي انا بشاور عليه دلوقتي ده
حاله ان الاي ب0 والبي ب1، وهنا ان الاي ب1 والبي ب1، وهنا ان الاي ب1 والبي ب0. طيب خد بالك بقى من حاجه معينه، الجزء ده ان هو 1 1 1 0 مش 1 0 1 1، لازم تبقى معموله بالشكل ده 0 0 زي 0 1 1 1 1 0. بيسموا الطريقه دي بيسموها الجراي كود. جميل. ونفس الفكره هنعملها الناحيه الثانيه، ان احنا نكتب 0 0 0 1 1 1 1 0، ودي هتبقى فاليوز السي والدي كورسبوندنجلي بس. وده طريقه الكي ماب. وبعدها هنبدا نفل السكويرز بتاعت الكي ماب. بتقولي طب هنملاها ازاي؟ تعالوا نركز مع بعض. تعالوا مثلا نفترض، وده example 1، ان انا عندي A or A not B، وده لو فاكرين واحد من الابزوربشن اكسبريشنز اللي اتكلمنا عنها في الحلقه اللي فاتت، واحد من البروبرتيز، وان هي المفروض ال A not دي بتبقى get absorbed، وفي الاخر الريزلت زي ما احنا شايفينها بتبقى A or B. طيب لو تلاحظوا هي دي الكي ماب بتاعتها، زي ما انتم شايفين هم 2 variables A و B بس، ف 2 باور 2 equal 4، فالكي ماب فيها 4 سيلز 1 2 3 4 سكوير من 4 سكويرز تانيين بس. وبنيجي هنا بقى نكتب الفاليوز بتاعت الاي. هي طبعا مفيش الاي ليها 0 و 1 بس، والبي نفس الفكره 0 و 1 وبس. هنا بقى اول سيل بقى باجي ايفاليويت الاكسبريشن at 0 and 1. ففي اول سيل دي اللي انا معلم عليها دلوقتي دي، بحط الفاليو بتاعت الاكسبريشن ده بتاعت الفانكشن بتاعتي عند الاي ب 0 والبي ب 0. فانا هاجي هنا احط الاي ب 0 والبي ب 0، فلما احط الاثنين بزيرو الاكسبريشن ده هيكون بزيرو، ففعلا بنكتب زيرو في السيل دي، وهكذا. تعالوا مثلا اديكم مثال تاني عشان تبقوا فاهمين. لو جينا بقى دلوقتي هنا عند ال1 ده، ال1 اللي موجود في السيل دي، هنلاقيه موجود فين؟ هنلاقيه موجود عند بي ب1 واي ب0، فنيجي نعمل كده هنا بس. فدلوقتي عندي الاي ب0 فاي نود ب1 والبي ب1، فالاكسبريشن ده كله هيبقى ب1، فعشان كده حطينا 1. وبعدها نعمل كده مع بقيه الحاجات بالظبط، وبعدها هنملى الكي ماب بتاعتنا. اول لما نوصل ان احنا ملينا الفاليوز بتاعت الكي ماب، بنيجي هنا ونبدا نرسم ريكتانجلز. هتقول لي يعني ايه ريكتانجلز؟ يعني احنا الفاليوز بتاعتنا دي هنبدا نشوف الوحايد فين، ونحاول نجمعها مع بعض بريكتانجلز، بحيث ان احنا نحاول نكفر اكبر عدد من الوحايد في الريكتانجل، وفي نفس الوقت نحاول نحط اقل عدد من الريكتانجلز. بمعنى ان احنا هنا انا عندي 1 1 1، لازم الثلاث وحيد دول يكونوا موجودين وبيتكفروا بريكتانجلز. جميل. بس واحد من الاوبشنز اللي انا ممكن اعملها ان انا ارسم ريكتانجل على واحد هنا، وريكتانجل على واحد هنا، وريكتانجل على واحد هنا، كده 3 ريكتانجلز. بس ده بيفايوليت رول مهم، ان احنا لازم يكون اقل عدد من الريكتانجلز، وان الريكتانجل يكون عنده اكبر عدد من الوحيد ممكن. فعشان كده انا هرسم ريكتانجل بيضم الواحدين دول، وريكتانجل تاني بيضم الواحدين دول. فانا كده عندي 2 ريكتانجلز هم اصلا مرسومين هنا. يعني حتى لو في ريكتانجل في حاجه متكرره زي الواحد ده متكرر بين الريكتانجل الاول والريكتانجل الثاني، عادي مفيش مشكله. اهم حاجه ان ما يكونش في 2 ريكتانجلز بيكفروا نفس الحاجات بالظبط، دي اهم حاجه. وان هم يكونوا بيكفروا اكبر عدد من الوحيد واقل عدد من الريكتانجلز ممكن. بس ده اللي احنا بنعمله، والمثال الجاي برضه هيوضح لكم اكتر. بس في الاخر خالص لما باجي ارسم بقى الريكتانجلز دي، بشوف ايه؟ انا دلوقتي عندي الريكتانجلز دي مرسومه، اللي هو الريكتانجل الاول اهو، والريكتانجل الثاني اهو. ده الريكتانجل الاول وده الريكتانجل الثاني، هنعمل لكم عليهم الثاني. جميل. هبدا بقى ابص على الريكتانجل الاول اللي هو الفيرتيكال ده، اللي هو الواحد وواحد دول. طيب هنا ببدا اشوف ايه الفاليو اللي ثابته، هل الاي هي اللي ثابته ولا البي هي اللي ثابته؟ لو بصينا على الريكتانجل الاول هنلاقي ان البي عنده ب1 في الحالتين. جميل. والاي بتتغير، الاي ب0، هنا الاي في الاول كانت ب0 وبعدها بقت ب1 بس. فانا لما الاقي الفاليو الثابته دي هي اللي باخدها. فانا دلوقتي اللي ثابت عندي هو البي، بكتب ان الريكتانجل ده عباره عن بي بس، اور عشان ده احنا متفقين ان هو sum of products. الريكتانجل الثاني نكتب الريكتانجلز ونحطهم اورز مع بعض. الريكتانجل الثاني هو اللي تحت زي ما انتم شايفين. تعالوا امسحه لكم عشان برضو ايه يبقى الدنيا واضحه خالص. يعني مسحنا كل حاجه، نرجع تاني. الريكتانجل اللي تحت دلوقتي اللي احنا بنتكلم عليه، اللي هو بيضم الواحدين دول، هنا الاي ثابت ب1 والبي هو متغير بقى، مره ب0 ومره ب1. عشان كده هنكتب ايه للريكتانجل ده؟ هو عباره عن ايه بس. واثبتنا الابزوربشن لو ل A or A not B، هتكون في الاخر النتيجه عباره عن A or B بس، وده باستخدام الكيما. طيب كده احنا عملنا اول اكزامبل بالنسبه لنا، ونخش على الثاني. الثاني ده اكزامبل طويل شويه محتاجين نركز فيه، وده اللي اتكلمنا عنه في اول الحلقه. عندنا الاكسبريشن ده، دي الفانكشن بتاعتنا، يعني نقول الفاريبلز بتاعنا A و B و C و D، ودي الفانكشن بتاعتنا. طيب نفس الحاجه هنبدا نعمل الكي ماب، والكولوم ده هيكون للاي بي والرو ده هيكون للسي دي بس. ونبدا برضو نرص الفاليوز 0 0 0 1 1 1 1 0
نفس الفكره، خد بالكم 1 1 1 0، وهنبدا نملى الكيمات بتاعتنا نفس الفكره بس. فلما نملاها هيطلع لنا الفاليوز دي 0 1 1 0 0 1 0 0 وهكذا. بس بعد ما ملينا الكيماب هنبدا بقى نطبق الرول بتاعت الريكتانجلز. انا محتاج يبقى عندي ريكتانجلز بتكفر اكبر عدد من الوحايد في الريكتانجل الواحد، وفي نفس الوقت اقل عدد من الريكتانجلز. طيب كده في ريكتانجل سهل جدا وواضح، هو الريكتانجل ده. طب دلوقتي بقى لو حبيت اعمل ريكتانجل تاني هتقول لي طب ما هو في كمان 2 ريكتانجلز، ادي واحد اهو وادي واحد اهو. وهنا يجي موضوع مهم قوي لازم نكون اخدين بالنا منه، ان الكي ماب هي عباره عن حاجه ممتده، اكنك جايب سلندر بس فتحتها. دلوقتي ده موقع اسمه All About Circuits بيتكلم عن الموضوع ده بشكل كويس جدا. الكي ماب هي عباره عن سلندر زي ما احنا شايفين، مقفوله زي ما انتم شايفين هنا اهي، هعمل لكم زوم، مقفوله على بعض واحنا فتحناها بقت شيت بالشكل ده، يعني الشكل اللي على الشمال بعد ما احنا فتحنا السلندر. فاحنا اكشلي ممكن نعمل ريكتانجل بيضم الوحيدين دول والوحيدين دول مع بعض. فهي دي نفس الفكره اللي انتم محتاجين تركزوا عليها، ان احنا ان الحاجات اللي موجوده على السايد دي مش معنى كده خلاص ان هي مقفوله، ان الجزء ده مقفول، لا، الجزء ده مفتوح عادي جدا، وممكن لو هناك في وحيد نجروبهم مع بعض كمان في جروب واحد. المهم نرجع نكمل. فعشان كده الريكتانجل التاني اللي احنا هنرسمه هيكون بالشكل ده، ريكتانجل بيضم الواحدين دول مع بعض والواحدين دول مع بعض. جميل، يعني ده كده عندنا 2 ريكتانجلز بس. اوكي، دلوقتي هنبدا بقى نعمل مينيمايز الاكسبريشن. اول حاجه نبص على الريكتانجل الاحمر 1 1 1 1، نبص على ايه الحاجات اللي ثابته كمان في الفاريبلز كمان مره. طيب ايه بقى اللي هنا كان ثابت؟ هنلاقي ان الاي بيتغير دايما، يعني انا عندي اللي هو دلوقتي مركز على الكولوم ده، الاي هنا كان بزيرو وبعدين بقى ب1 فما ينفعش. نفس الفكره البي بقى بزيرو وبعدها بقى ب1 ما ينفعش. فكده الاي والبي ما ينفعش يكونوا معانا في الاكسبريشن ده. طب نبص بقى على السي والدي، السي والدي ثابتين للكولوم كله، هو 0 و1، فالكولوم ده كله عباره عن ان السي ب0 والدي ب1. عشان كده الاكسبريشن بتاع الريكتانجل الاول هيبقى سي بار او نود دي، عشان طبعا السي ب0 والدي ب1. طيب الريكتانجل الثاني فيه ايه بقى؟ عندنا 1 1 ده، ودلوقتي احنا بنتكلم عن الريكتانجل الاخضر، خدوا بالكم 1 1 1 1. نفس الفكره، نبص على الفاليوز. لو بصينا اول حاجه نبص على الفاريبل A، فايه هنا مثلا كان ب0، يعني احنا دلوقتي في السيل دي، فالاي كان ب0 وهنا الاي ب0 برضه، فجميل. بس تحت بقى هنلاقي ان الاي بقى ب1، فدلوقتي الاي ما ينفعش يكون معانا في الاكسبريشن. طيب بي، فبرضه في اول جزء هنا البي ب0 وتحت البي ب0، بس طالما لقينا ان الفاليو ثابته يبقى البي معانا. طبعا ده الاكسبريشن الاول، بعدها بنحط معاه اور عشان ده sum of products بي بار عشان البي ب0. نبص على السي، السي هنعرف الفاليو بتاعتها منين؟ من الرقم ده، اول رقم من الحاجات اللي موجوده على الكولومز. طيب نبص هنا في الجزء الاول، الجزء التوب من الريكتانجل، السي هنا ب0 والسي هنا ب1، فالسي فاليو بتاعتها مش ثابته فما ينفعش ناخدها. لكن تعالوا نبص على الدي، الدي هنلاقي هنا ب1 وهنا برضو ب1، وتحت نفس الفكره الدي ب1 و1، فالدي معانا، فكده نكتب دي بس. وده هيكون المينيمايز اكسبريشن بتاعنا ان هو سي بار دي بلس بي بار دي بس. وهي دي فعلا الاجابه بتاعتنا، وده كان الشرح بتاع ازاي نستخدم الكي مابس. طيب هتقولي مفيش طريقه اسهل شورت كات تساعدني يعني ان انا املى الكي ماب بسرعه؟ اقول لك لو انت عندك التروث تيبل، وطبعا اتكلمنا عن التروث تيبل في حلقه لوحده. لو انا عندي تروث تيبل انا ممكن املى الكي ماب على طول لو انا حافظ الاوردر بتاعه. يعني هنا هو بيقول لك ان انا لو عندي 4 فاريبل كي ماب، فالتروث تيبل هيبقى بالشكل ده، الفاليو بتاعت الرو 0 هتبقى موجوده هنا، رو 1 رو 3 رو 2، بعدها رو 4 5 7 6 وهكذا. تعالوا مثلا نطبق بسرعه جدا الموضوع ده الرو 0. جميل، اول واحد ده هو الرو 0، فاكوردنج اللي احنا شفناه هنا دلوقتي رو 0 موجود فين؟ موجود في السيل دي، اول واحده خالص على الشمال. فلما نرجع اول واحده خالص على الشمال كان بفولس زي ما احنا شفناها فعلا، وهكذا هنملى الكي ماب بالشكل ده من التروث تيبل بس. فانت عارف لو عارف التروث تيبل وحافظ الارقام دي، ان كل واحد من كل سيل في التروث تيبل بتروح فين، ممكن على طول تملى الكي ماب من غير ما حتى تحتاج انك تيفاليوت الاكسبريشن كل مره بس. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده. هنتكلم المره الجايه عن البي او اس، وبعدين هنتكلم عن الكي ماب للبي او اس، وبعدين هنتكلم عن حاجه اسمها الدونكر تيرم وازاي ممكن يفيدنا كمان في الكي مابس بس. ده كان فيديو النهارده، يا ريت لو عجبك تعمل اشتراك وكمان مره تشيره مع اصحابك، وقول لي ايه رايك في الكورس، ايه محتاج يتحسن فيه وكل الكلام ده بس. شكرا جدا ليكم للمشاهده، مع السلامه.